Cap FM، الكلمة ليك. إلى بختة يصبح البخت والرضا، يصبح الحب والحنين والأفريات والحنينات. نمشيو نشوفوا الزهر شنو يحويلو. نبداو مع الحمل ونقولوا له تفك عليك من الوسواس واضحك للدنيا تضحك لك يا حمل. وزيد الروتين والقلق ما عنده وين يوصلك، بيناتنا صحتك هي الكل. وزيد فما شكون حاجته بيك، أي استحفظ لي على روحك ميلا يا ثور. ما عندك وين يدور الريح بتنرفيز والغش، أما رد بالك ترد غشك على عشيرك خاطر ماك تعرف. أي عزيزي بدل الساعة بساعة أخرى وإن شاء الله زينة يا جوزي، من غير ما تخبي عليا يا جوزي. نعرفك يبعد عليك شريكك يبدا مخك يهز ويجيب، اما مش وقته عزيزي، فما حاجات ابجل من هكا. اي عاد ركز لي امورك يا سرطان، كان تنظم شوية وقتك وتعرف ايش ينقصك وايش يزيدك كان خير لك، وكان تسمع كلام طبيبك هو اللي يفيدك. نمشيو للاسد ونقولوا له تلهي بعشيرك وبالناس اللي يحبوك وما تفضل حد على حد يا اسد، وركز في مشاريعك خويا وافارياتك فماش ما تربح. رد بالك يا عذراء توصل للعين وما تشربش، ركز خويا العزيز واعمل قلايب ومولاها ربي، ويزي من الحطان والنفضان مع عشيرك واعطيه حقه وما تظلموش. انا هاني قتلك وانت دليلك ملك. نمشيو مع الميزان ونقولوا له تهاك مركز برشا مع الخدمة، اما راهو ما فما حتى شيء يجي بالساهل. ايا ركز لي روحك عايشك يا ميزان وثبت لي امورك واخذ وعطي مع عشيرك هكا تعدل الميزان. راهو يا عقرب اصدم وما تخافش يا عقرب، رد بالك تفرشك وردك الكل حبه حبه صديقي وبالهداوه حتى توصل اللي تحب عليه، ومن بعد كله يبقى حديث. يا قوس ما تحيرش يا قوس، كل مشكلة ولها حل خويا، اما نحبك تخمم مليح مليح وتعمل كان اللي يقولك عليه مخك، وهكا ولا هكا لازمك تعرف كيفاش تخرج منها. نعرفك وليدها بابا وما تقدها كان انت. اما الجدي هذاك نقولوا له تركز روحك يا جدي، توا كل شدت اختها والزلقه فلقه، اما نهير اليوم فيه برشا امور. صحة يا بابا يا جدي انت. نمشيو للدلو ونقولوا له بعد الشدة يجي الفراج يا دلو، تهاك شيخ وزهيت لك في النوار ولا على خاطر شريكك يحبك ويغير عليك. نكملوا مع الحوت ونقولوا له يا حوت اليوم نهار الافاريات بابا الغالي، الافاريات هابط عليك المطر من غير ما نوصيك، عاد الصوف يتباع برزانه يا خويا. هيا كملنا يا جماعة، ان شاء الله ربي يعطيكم القبول ومحبه الرسول، وان شاء الله ديما الزهر وبخته معاكم. Cap FM، الكلمة ليك.